ايوا صافي عمر عمر يلا عمر. موجودة عبد الله، وني على راسك، وني على راسك اولدي. ها انت دير شوية الاجر معاك. ها الله يسهل عليك اخويا عبد الله. جمعك قاعدة بحال ما كتجمع لك عاد من ذاك الايام 16 عاوني وراه انت ما كتعاونيش. حاجة معاها التبن. تبارك الله عليك الصراحة. مسكين غادي يملس، الله يسهل عليه. راسو مسكين بزاف. ها هي مسكينه اش غنقول لك صراحة، الله دائما تتزورنا جمعه، والله الا تتزورنا كل صباح والله. ثانيا صراحة مزيان، كلشي بخير، نتوما بخير بعدا، وديما مع خوكم. وانا تنسعى واحد البويتات. يا والله يعاونك يسهل عليك يا رب. هانتوما تشوفوا، هذا راه هو التبن ديال ديالنا حنا. اللي صعب شوية عليك راه كيريحوا ماشي طلعت. ها انتم الخوت تهلاو لي براسكم وسلموا عليا. سلم عليك الخير. انا دابا صافي الله يرحم لهم الوالدين، عطاو دبروا عليا بواحد القنشه. انا بغيت الله يقوي الخير. غادي تملس هو اللي خد التبن. الله يرحم الوالدين. تملس مع حالك، ما حدك قاعد تصلح مع حالك. هي المهم تهلاو لها بحبيبه. شكرا لك حبيبه تهلاو فيها. الله يطول عمرك. تبارك الله يجيبك. يلا المشاهدين تهلاو لي براسكم. يلا بسلام عليكم. العزاز الغاليين، مرحبا بكم معايا والف مرحبا. اليوم فيديو جديد ونهار جديد وكل شيء زين الحمد لله لينا وليكم، ومرحبا بكم معنا والف مرحبا. معكم اختكم الكبيرة. اليوم كتنظف الكوزينة بزاف وبزاف، وكما كتشوفوا هذه هي التقاليد ديالنا، نغسلوا الحوايج اليدين ديال الكوكوت باش تحيد من هذاك الدم مزيان يتنقى. عاد نحك بالزيت الاخر الكوكوت. ها هي كتشوفوا اليدين. والله الا الصراحة الله راه بشوية شوية كنقطعها قطعتين من الواد. وهذه هي الطريقة ديالنا ديال البادية. كنوضوا بكري كنغسل الحويجات ولا نخرج نصبروا في الواد ولا نصبروا الماء من يعني السقاية بعيدة منا شوية، والحمد لله دابا الطرق. شوفي دابا اليدين ديالها، هاد الزيت الحرش خدام اليدين وخدام اي حاجة باش كتخرج الكوكوت ولا هادي مزيان. هادي قبلتكم كما كتشوفوا ستفت الحويجات ديالي كلشي تبارك الله زوين الحمد لله. ها هو تبارك الله تفكرتهم هما الاولين، قلت لهم بكري وخديوها هي غطيب حدايا ان شاء الله كلشي غيوجد، كلشي غادي باتشني. والوالدة درت لينا بكري دابا باش حنا نوضنا تبارك الله بكري حطينا الحوايج ديالنا، بقينا غير غادي وراها غادا الكلبة غنديروها تكتوبه وغادي. كان عندنا الريح بزاف نهار الجمعة هو والشتاء، ولكن الريح بزاف تخلينا الدار واخا سدينا الشراجم، واخا الحاجة المجهده كتكون واعرة. ضروري ملي كاين الريح وهذا غادي تفكري بحوايج، يعني كيكون الرملة كتكون جينا في الهاوية بوحدنا، ما عندناش الدرك، ما عندناش بعضنا، يعني الجيران بحال ما هكا مداحسن معانا بحال ملي نقولوا عيدينا بوحدنا منا الريح تبارك الله وكيطلع كلشي عندنا. نهضروا مع الولد الساقي هو الريح كامل تبارك الله والغبره تدخل علينا. الحمد لله حمدنا الله وشكرناه اللي خرج السالم بغا يهزنا وحطنا في الواد، والحمد لله كلشي زين. راه هادشي مزيان الحمد لله. كنتفكروا الحويجات بحال ما الحمد لله مرة نتفكروا حويجاتنا ديالتنا. هي تشوات حدانا، ها هي قبالكم. غادي ان شاء الله نوجدها. غادي نغسل اليدين ديالي، مابقاوش ليا الحوايج بزاف. ها هي كيفاش كطلع الفاخر زوينة بحال ما هكا، مولفنا نشوفوها في الفران ولا في الفاخر باش كطلع حتى الجلدة ديالتها زوينة. ضروري ولفنا نشمو ريحه الدخان، ولفنا بزاف بزاف والحمد لله. الوالدة هذوك الشوكات اللي حطيت هو اللي راه وحده غسلتها وباقي من جوج غسلتهم باش ندخل الحوايج نستفهم. غادي نكملوا دابا. انت غادي تثبتي لي الحوايج فوق البوطاجي ولكن ايوا سمع شتك سمحتي في الحوايج، حكا الحوايج تغسلي في الفلفله. غادي خاصو الفلفله هي الاولى ياك كلشي خاص راسها. دابا انا غسلت اليدين ديالي، غادي نغسل هاد الفلفله نشللها باش توليو تعاودوا تغسلوا. حنا غنجمعوا كلشي ان شاء الله، كلشي غادي يتحيد وكلشي غادي يتقاد في بلاصتو، والحمد لله نحمد الله ونشكروا على هذا الشيء هذا. الشركة ديالنا معكم في الدويره ديالنا وسمحوا لينا. نشكركم اخوتي واخواتاتي العزاز الغاليين، مرحبا بكم معنا والف مرحبا. كنشكركم الخيرات اللي كتصيفطوا لينا ورحنا ما قارينش الحمد لله. اللهم لك الحمد، كل شيء زوين، كل شيء زوين اللي كتصيفطوا لينا. كنشكركم بزاف بزاف، والله يعاونكم ويسهل عليكم البعاد والقرب، الله يسهل عليكم مع وليداتكم ومع عائلتكم، وكنتمنى لكم ان شاء الله السعادة في ديوركم مع وليداتكم. الله يخرجكم على خير ويردكم على خير عند وليداتكم وعند عائلتكم. ورحنا مقاريب الصراحة الله، كنشكركم بزاف بزاف. وما قارية لا كبيرة لا خاصكم حبيبه، تبارك الله علينا. حيت هادو خاصها تكون فازقه باش الشتاء هي اللي كتولي كاين ما كانت في الاول باش كتخرج، واخا تغسليها بالشبه ما كتصلح ليها غير الشتاء. هي كيفاش ولفناهم بطريقتهم كنفزقوهم، حيت هادو نافعنا بزاف. هاد الميكه بحال ما هكا كنديو بها من عند العائلة، كنضايفو بها، نديو الحرشه، نديو اي حاجة كتخدم لينا حنا في البادية. تبارك الله كتنفعنا بزاف بزاف. ضروري غادي ندوز ليها هوني. تبارك الله عليك، والله الا بصراحة. يلا من بعد غادي ندير ندخل الحوايج شوية شوية كنساليو الوالدة باقا تحط الحوايج، انا غندخل الحوايج باش نصفوهم. عشاوي زي على الخف. لا ما صافي الوالدة نعرف الحوايج بشوية بشوية كنسالي كلشي ان شاء الله. نحط الوالدة تفتح وندخل الحويجات، ومرحبا بكم معنا في الحكا الحوايج اليوم. ايوا انا نحط الكوزينة ديالي غادي نحطهم هنايا باش غنجيبو واش غنصفوهم ان شاء الله. هذه غنقيها بالجرو ويديرها نقيك. ها هي بكره تقرا غدا ان شاء الله غيقراو. هاتي يا بنت عمي، هاتي تقولي راكي كتفرح بيه خدامه. ها حليلي ها حليلي ها حليلي، ما تراكيش هاد الجرده. هاي طيب ليمونه شبع. ها حوايج، ها انت ما تبغي النقلة نعطيك، خليها عاد تصب الشتا ان شاء الله. تعالي نعطيك النقلة منه، النقلة ديالكم موجودة دغيا تتنوض. خرحوا عليك، خرحوا عليك.